السلام عليكم. واخيرا Java سهلت علينا الكتابات ديال ديك ال main method اللي كتكون عندنا في les classes، ديك public static void main string args system out print line باش انك تطبع hello world. كانت vraiment بين les حاجات اللي كانوا شوية كيعصبوا في الاول في Java ملي كتجي كتعلم اول مره، حيت خصك تفهم بعض les concepts. mais دابا في هاد la dernière version اللي خرجت هادي واحد الشهر، la version 25 اللي خرجت في سبتمبر، كنت كنقرا les nouveautés ديال الحاجات اللي خرجوا، وهنايا كان هنايا عندنا الموديل القديم اللي كنا كنخدموا به، public class hello world public static void main string args et cetera. ودابا تقدر تكتبوا واحد الطريقة اللي هي plus simple، simplifiée، تعمل غير void main و IO، input output زعما، IO point print line، وتعمل داكشي اللي بغيتي. donc اخرين دابا كيتزادوا automatiquement من طرف ال compiler، و input output print line رجعوها في java.lang اللي كت importa par défaut، حيت هي اللي فيها بزاف د الحاجات اللي language اللي خصهم يت importaو par défaut، donc بلا ما ت importerهم. donc دابا ما كتحتاجش ت importer حتى شي حاجه، ما كتحتاجش ديك ال system اللي كتكون في الاول اولا ال package ديال ال out. دابا غتحتاج غير تعمل IO print line وتينا خدام مباشره. donc حاجة مزيانه كتسهل ديك ال barrière de l'entrée بالنسبة les nouveaux développeurs، كتسهل عليهم الصراحة الله، لان ماشي ضروري دابا انهم يفهموا، تشرح لهم علاش ديك static كاينه ولا تقول لهم ما ديش عليها خليها دابا. نفس الشيء شنو كانت كتعني ديك ال public. كانوا des concepts اللي خصك déjà تكون déjà فاهم شوية ال PO باش انك تقدر تفهمهم. دابا بهاد الطريقة الصراحة la plus simple جات بحال ال C، بحال ال procédural، تقدر تخدم مع الدراري، يعني اذا كنتي prof مثلا مع الدراري ال procédural مباشره، وهذه حاجة مزيانه الصراحه، مزيانه بزاف.